وعقب اجتماع البحر الأحمر الميت، قال أيمن الصفدي وزير الخارجية الأردني إن الاجتماع التشاوري لوزراء خارجية مصر والأردن والسعودية والإمارات والبحرين والكويت يهدف إلى تحقيق المصالح العربية المشتركة. اللقاء كان تشاوري مفتوح بدون أجندة، بدون جدول أعمال، للحديث حول كيفية أن نعمل معا من أجل تحقيق مصالحنا العربية المشتركة. كان حوار إيجابي مثمر موسع، تطرقنا فيه إلى كل القضايا التي يجب أن نعمل معا من أجل أن نعالجها لمرة أخرى تحقيق هدفنا المشترك في الأمن والاستقرار وخدمة قضايانا. وينضم إلينا من عمان عبر الإنترنت الدكتور فارس بريزات، مدير مركز نماء للاستشارات الاستراتيجية. سيد بريزات، أهلا بك. بالاستماع لوزير الخارجية الأردني يقول إنهم تطرقوا لكافة القضايا العالقة في المنطقة والمشاكل أزمات المنطقة، هل كانت تكفي دقائق معدودة للتشاور حول كل القضايا الشرق الأوسط؟ شكرا لك سيدتي وللمشاهدين الكرام. الحقيقة أن الاجتماع بدأ يوم أمس بلقاء جلالة الملك مع وزراء الخارجية، وعقدت جلسة مسائية يوم أمس في البحر الميت، وتبعها جلسة ثالثة صباح هذا اليوم استمرت لقرابة الساعة، وصدر بيان مقتضب عن اللقاء أكد على أنه لا يوجد أجندة وأن مكان مفتوح للنقاش في كافة قضايا المنطقة. بناء على ما تم مناقشته أمس واليوم، هناك موقف مشترك تجاه القضية الفلسطينية، ويؤكد على الموقف الأردني الذي يؤكد على حقوق الفلسطينيين وفيما القدس وموضوع اللاجئين والحدود، وهذه قضايا بالنسبة للأردن قضايا استراتيجية، على الرغم من أهمية كافة القضايا الأخرى مثل الموضوع العراقي واليمني والسوري وإعادة التضامن العربي وإعادة سوريا إلى جامعة الدول العربية وملف الأمن والإرهاب والدول الفاشلة والتطرف وتهريب السلاح والجريمة المنظمة وكل هذه المشاكل. يبقى الأردن دائما يقدم القضية الفلسطينية في كافة الاجتماعات سواء كانت عربية أو دولية، نظرا لأهمية هذه القضية للبعدين الداخلي الأردني وللأمن الإقليمي العربي. إلى أي مدى يتشارك الدول الأخرى التي شاركت في هذا الاجتماع يتشاركون مع الأردن أولوياته التي تحدثت عنها الآن؟ إلى حد كبير هناك طبعا أولويات مختلفة لكل منطقة ولكل بلد. مثلا في الخليج التوقعات هي أن الموضوع الإيراني سيكون هو الموضوع الأكثر حضورا بالنسبة لهم كأولوية، خصوصا الدور الإيراني في اليمن وفي أمن الخليج وفي العراق وفي سوريا. مصر لديها أيضا أولوياتها التي تتعلق بمسألة القضية الفلسطينية، مسألة غزة والإرهاب في منطقة سيناء، وأيضا هناك قضايا إقليمية تؤثر على مصر مثل بناء سد النهضة في إثيوبيا والاستقرار في السودان. الموضوع السوري هناك بعد الانسحاب الأمريكي والتنافس الموجود بين الدول الإقليمية مثل إسرائيل وتركيا وإيران على الأراضي السورية، سيترك فراغ في حال انسحاب القوات الأمريكية من شرق سوريا، والذي يكون جاهز لملء هذا الفراغ سيكون له أثر على بقية دول المنطقة، سواء كان من ناحية دفع عدم الاستقرار وعدم ومزيد من العنف أو بالاتجاه المعاكس لذلك. فنحن نتحدث هنا عن ضرورة تنسيق الجهود العربية. قمة تونس قادمة في شهر آذار من هذا العام، وهناك توقعات بأن تتم دعوة سوريا للعودة للجامعة العربية ولحضور القمة. توقعاتي أن
هذه اللقاءات التشاورية، وهي ليست بجديدة، بدأت بشهر أيلول العام الماضي على هامش اجتماع الأمم المتحدة الجمعية العامة، واستمرت بأشكال مختلفة إلى أن وصلنا إلى هذا الاجتماع. ضرورة التنسيق باعتقادي أنها مهمة، خصوصا في ظل حالة الانهيار التي عانى منها النظام الرسمي العربي خلال العقدين الماضيين. شكرا لك دكتور فارس بريزات، مدير مركز نماء للاستشارات الاستراتيجية من عمان عبر الإنترنت.